الوصول مبكرا لافتتاح هذا المشروع. رجال أدخلوا في الحياة السياسية ولم يخرجوا منها، رجال تعدوا النطاق المحلية إلى الدولية. أيضا يشرفني التواطؤ أمام هؤلاء العمالقة والذين يجبروني في المكانة، ولكن ما زالت تفصل بيننا مسافات كبيرة. يسعدني باسم معي أن أرحب بالأستاذ الدكتور علي الدين هلال، أستاذ العلوم السياسية وعضو مجلس الشورى ووزير الشباب الأسبق والقيادة الحزبية والسياسية المعروفة، والذي لا زالت ترن في أذني كلماتي في منتدى الإصلاح العربي في أول هذا الشهر، وشرفت بالحضور معه في مكتبة الإسكندرية، وهو يقول بمنتهى التواضع أن الشباب هم أصحاب الفضل عليه وعلى جيله وليس العكس. وتذكر هذه الكلمة دكتور. أيضا أرحب بالدكتور أحمد رفعت، أستاذ القانون الدولي ورئيس جامعة بني سويف الأسبق وعضو المجلس القومي لحقوق الإنسان. أيضا أرحب بالأستاذ الدكتور علي الصقر، أستاذ العلوم السياسية وأهم المنظرين وأحد أهم المنظرين في الشأن البرلماني والسياسي المصري، والذي اشترفنا بالحضور وكذلك إعداد الدليل التدريبي الأساسي لهذا المشروع. أيضا أرحب بالأستاذ حسان شوارب، ممثل مؤسسة المستقبل الأردنية وهي الجهة الداعمة لهذا المشروع، وأرحب بحضراتكم داخل القاعة لحضوركم وتشريفكم لنا. أنا مش هتكلم كتير، هي نبذة مختصرة عن معي، ثم بعد ذلك الكلمات الافتتاحية لضيوف المنصة، ثم بعد ذلك هيكون هناك استراحة ويتم عرض تقرير ديمقراطية المجالس النقابية، ديمقراطية المجالس المحلية، وعرض لمشروع صوت المواطن. يمكن احنا بدأنا في معهد شغلنا في 2005، اشتغلنا أساسا على مراقبة الانتخابات، وراقبنا أكثر من انتخابات، بداية من انتخابات نقابة المحامين في مارس 2005 حتى متابعة الانتخابات الأمريكية الماضية ما بين أوباما وماكرون. طورنا في شغلنا في معهد على أكثر من قطاع، اشتغلنا في الدفاع عن حقوق السجناء، ثم انتقلنا بعد ذلك إلى رعاية الأسر الفقيرة والمهمشة، وكان أهمهم أسر السجناء والمعتقلين داخل المجتمع المصري، محاولة لإعادة دمجهم مرة أخرى في المجتمع، وفي نفس الوقت تأهيل المجتمع لاستقبال هؤلاء الأسر. أيضا وقفنا على حقيقة هامة، وهي أن حقوق الإنسان والسلام والحوار المجتمعي والمشاركة السياسية كلها أبعاد متكاملة ومتداخلة، وتشكل في مجموعها التنمية البشرية، والتي لا يمكن أن نعمل في أي مجال منهم دون الآخر. ولذلك وعينا أنه لا يمكن الحديث عن حقوق الإنسان أو عن السلام أو عن الحوار المجتمعي دون الحديث عن التنمية. أيضا تجاربنا السابقة كشفت لنا أنه لا يمكن أن تتعامل بمفردك داخل المجتمع، ولذلك سعينا دائما إلى الشراكات والتعاون مع غيرنا من الجمعيات الأهلية والمنظمات الحقوقية سواء في الداخل أو في الخارج، وقمنا بعقد العديد من البروتوكولات وسواء في مصر أو بره مصر. وكاد يكون مشروع صوت المواطن هو تجسيد لهذا النموذج، لأن احنا 4 جمعيات أهلية ومنظمات أهلية تتشارك معنا في تنفيذ هذا المشروع في 4 محافظات. مشروع صوت المواطن اللي النهارده إن شاء الله بنفتتحه هو مشروع بيسعى إلى تمكين المواطنين من خلق فرص للتواصل الفعال مع ممثليهم في المجالس المحلية. وهذا المشروع يعد امتدادا وتوسعة لمشروعات أخرى سبق أن قمنا بها، وهي الحوار المجتمعي لأعضاء البرلمان ومشروع صوت الناخب. هذا المشروع بنحاول فيه أن نجد آليات فعالة لرصد احتياجات المواطنين أنفسهم اعتمادا على استطلاعات الرأي وعلى الدراسات الميدانية، وبالتالي يكون المواطن شريك في مسألة صنع القرار. بنشارك في هذا المشروع 4 مؤسسات، هي المؤسسة العربية للدراسات الديمقراطية وحقوق الإنسان عدالة، ومؤسسة صاحبة الجلالة، ومؤسسة المشرق، وجمعية مفتاح الحياة. أرجو أن أنا ما أكونش أطلت على حضراتكم، وأتمنى أن أنا أكون قدرت أن أنا أرحب بضيوف المنصة بما يليق بهم وبحضراتكم. هيبقى في كلمة افتتاحية للأستاذ حسان شوارب ممثل مؤسسة المستقبل، ثم بعد ذلك الكلمات الافتتاحية لضيوف المنصة. اتفضل أستاذ حسان.
الأستاذ أيمن، صباح الخير. الأستاذ الدكتور علي الدين إجلال، الأستاذ الدكتور أحمد رفعت، الأستاذ الدكتور علي الصاوي، الأستاذ أيمن عقيل وفريقه الناشط، السيدات والسادة. يسر مؤسسة المستقبل أن تكون بينكم اليوم في افتتاح مواطن الذي ينفذه مركز تعاون مع مؤسسة المستقبل في محافظات الجيزة وحلوان والشرقية وقنا. اسمحوا لي بداية أن أتوجه بالشكر والتقدير إلى الجهات التي جعلت من هذا الحدث ممكنا، وتأتي في مقدمتها مركز ماعد والجهات الداعمة لهذا المشروع. وإن هذا التجمع المتميز للقيادات التنفيذية والشعبية والأهلية التواقة إلى التحديث إنما يعبر عن الإصرار الذي تملكه هذه الأصوات للإسهام في دفع عجلة التغيير نحو الأفضل بوحي من الإحساس بالمسؤولية الملقى على عاتقها باعتبارها هاجسا شعبيا هاما للتغيير والإصلاح في المنطقة. حضرات السيدات والسادة، في غضون هذه الأشهر تكون مؤسسة المستقبل قد استكملت قرابة السنتين منذ البدء في إنشائها في أواسط عام 2007 بعد إطلاقها في الاجتماع الثاني لمنتدى المستقبل الذي انعقد في البحرين في عام 2005. لقد جاءت مؤسسة المستقبل استجابة لنداء منظمات المجتمع المدني الداعي إلى بعث آلية من شأنها أن تساند جهود المنظمات الأهلية الرامية إلى ترسيخ الديمقراطية وتوسيع المشاركة الشعبية في الحياة العامة لبناء مجتمع يتمتع فيه الأفراد بكافة الحريات والحقوق السياسية والاقتصادية والاجتماعية. وغني عن القول أن مؤسسة المستقبل هي تجسيم للبرنامج الذي انطوت عليه مبادرة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا التي أطلقها زعماء الدول الصناعية الكبرى قبل بضع سنوات لتحفيز مسيرة الإصلاح والتحول الديمقراطي في المنطقة، وفي تنفيذ مهامها متمثلة بتوفير الدعم لمنظمات المجتمع المدني وحشد الأموال من داخل المنطقة وخارجها لتمويل مبادراتها وإطلاق طاقاتها الخلاقة وتوسيع نشاطاتها والوصول إلى تقدم حقيقي ونجاح مميز في منع انتهاكات حقوق الإنسان وتقديم الدعم للمدافعين عن هذه الحقوق. وقد تركز عمل المؤسسة في السنة الأولى لانبعاثها على استكمال البناء المؤسسي والتنظيمي لها باعتماد ميثاق المؤسسة ولوائحها الداخلية وتعيين مجلس أمنائها ورئيس المؤسسة واختيار الموظفين ومقرها الداخلي. وقد تم توقيع اتفاقية مع حكومة المملكة الأردنية الهاشمية في آذار مارس من العام الماضي، والتي تم بموجبها اختيار عمان مقرا رئيسيا لمؤسسة المستقبل، وبذلك صارت تتمتع بكافة الصلاحيات والامتيازات التي تخولها من المباشرة بأعمالها ونشاطاتها في المنطقة. وقد تمكنت المؤسسة خلال فترة وجيزة منذ إنشائها من تحقيق تقدم ملحوظ في تعزيز قطاع المجتمع المدني ودعم المبادرات. فحتى مطلع هذا العام تسلمت المؤسسة أكثر من 160 طلبا للتمويل دعم مشاريع أهلية في مختلف دول المنطقة، وقدمت المؤسسة ما مجموعه 46 مدعا إلى منظمات المجتمع المدني في كل من الأردن وفلسطين ولبنان واليمن ومصر والمغرب والجزائر والبحرين والعراق، وبمبلغ إجمالي يصل إلى 10 ملايين دولار. وقد امتدت هذه المشاريع في مجالاتها لتغطي مجموعة من المواضيع المختلفة كزيادة مشاركة المواطنين في عملية اتخاذ القرارات السياسية والاجتماعية والاقتصادية، وتعزيز حقوق المرأة وتمكينها، ودعم حرية الإعلام وتوعية الشباب
وإفساح المجال لهم بالمشاركة المدنية وحقوق الإنسان وضمان شفافية الانتخابات والمساءلة في الإدارة المالية والشأن العام. ويشكل هذا الدعم أحد أهم عناصر الحزمة المتكاملة التي تقدمها مؤسسة المستقبل لمصلحة مؤسسات المجتمع المدني، فبالإضافة إلى تقديم المنح لتمويل مشاريع المنظمات الأهلية العاملة في مجال تعزيز المواطنة وحقوق الإنسان وإرساء حكم القانون وتمكين المرأة، تقوم المؤسسة بتنظيم دورات تدريبية لبناء قدرات الناشطين في قطاع المنظمات الأهلية وتطوير أدائهم، وكذلك إجراء البحوث والدراسات الهادفة إلى تقييم المسار الديمقراطي وتطلعات المجتمع المدني في المنطقة بأسرها. وتعتمد مؤسسة المستقبل في أداء مهامها في الوقت الحاضر على مجموعه 11 جهة داعمة تمثل الولايات المتحدة الأمريكية وأوروبا والمنطقة العربية، وينعكس هذا التنوع في مصادر التمويل على تشكيلة مجلس أمناء المؤسسة الذي يضم مجموعة من الشخصيات المحايدة ذات جنسيات مختلفة مشهود لها بالخبرة الغنية والالتزام من أجل تعزيز مبادئ حقوق الإنسان والديمقراطية في المنطقة. سيداتي سادتي، لقد أثبت مركز معا ومن خلال هذه المبادرة الرائدة لصوت المواطن وغيره على قدرة متميزة في تلمسه لحاجات المجتمعات المحلية ونظرته الثاقبة في إطلاق هذا المشروع على أسس ثابتة من الديمقراطية فعلا لا حول. وقد جاءت شراكة مؤسسة المستقبل مع مركز معا من وحي هذه المبادرة الخلاقة ومن الكفاءة المشهودة لهذا المركز والتي اكتسبها في مختلف الميادين، مما عزز ثقة مؤسسة المستقبل بقدرته على تنفيذ هذا المشروع على أفضل وجه. وإن دعم مؤسسة المستقبل لهذا المشروع تنطلق من إيمانها بالعمل على نشر ثقافة حقوق الإنسان والتأكيد على إدخال النهج الديمقراطي في مناحي الحياة العامة للمواطنين وتشجيعهم للتعبير عن آرائهم عبر القنوات المتخصصة، هذا من جهة، ومن جهة أخرى إتاحة الفرصة لممثلي الشعب في المجالس المحلية للوقوف على حاجات المواطنين ومساعدتهم في نقلها للجهات المعنية. ومن الإيمان العميق للمؤسسة بضرورة إرساء القواعد الصلبة للتنمية المستدامة من خلال بناء شراكات فاعلة ومثمرة مع المجتمع المدني كقطاع هام ورديف فاعل في نجاح عملية التنمية وتقدمها، فإننا ننظر إلى هذا المشروع كمرحلة ريادية نتمنى أن تحقق نتائجها المرجوة لتمكينها من تعميم الفائدة ونقل مكتسباتها إلى المستوى الوطني كتجربة ناجحة حري بدول أخرى في المنطقة الجغرافية التي تغطيها مؤسسة المستقبل الاستفادة منه. نتمنى أن تكلل جهودكم بالتوفيق والنجاح في كل ما تصبون إليه من أهداف بناءة، وبارك الله لكم هذا المساء الخير، والسلام عليكم. شكرا أستاذ حسان.